هلا والله يا جماعة الخير في سوريا. هلا والله فيكم يا جماعة الخير في سوريا. اليوم أنا بطرطوس. اليوم يا جماعة أنا وصلت امبارح بالليل على سوريا، ولكن ما قدرت أصور شيء لأنه كنت كثير تعبان. جاي من مثل ما بيقولوا من الحرب، نزحت على سوريا لأنه الوضع كان جدا خطير. لهالسبب أنا هلا موجود في سوريا، وإن شاء الله حتكون زيارتي خفيفة لطيفة، ما حتكون كثير بعيدة ولا حتكون كثير طويلة. بدي آخذكم معي نزور قبر أبوي الوالد الله يرحمه، حتكون أول زيارة لي لأبوي. رح نعمل جولة بحلب. لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe، بحبكم كثير، ويلا نبلش الفيديو. وحاليا أنا يا جماعة الخير وصلت على طرطوس، أبقى هون ليلة. بكرة الصبح الساعة 6 الصبح رح يكون مشواري على حلب. وهي بحر طرطوس يا جماعة، الدنيا صغيرة، 10 سنين مداخل على سوريا واخيرا جيت لحد الوطن. وصلت على حمص، عم ناخذ هيك break 10 دقايق ونازلين على حلب. بدي ساعة وبصل على حلب. طالعين بالسوزوكي. جاي من هون صلاح الدين العظمية، ايوه، بنصها في حين موبيليا. يا حجي هذيك المنطقة كلهم قالوا عنها. ايه يعني اغلبهم. ايه. ايه يا جماعة الخير، أنا جيت هلا على المقبرة، وصلت على حلب. إن شاء الله جاي أزور قبر أبوي. هلا قربت تعتم لأنه وصلت مأخر. ادعوا لي هلا أوصل بكير وأصور لكم كل شيء. يا جماعة هاي الصورة والدي، جبت هاي الصورة من بيروت على حلب. وصلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو. هيك يا جماعة أنا وصلت عند أبوي لأول مرة بعد ما توفى، زرته. هاي أول زيارة لإلي من لما توفى لهلا. صار له متوفي تقريبا 11 سنة. اليوم الحمد لله الله أكرمني وجيت زرته. كنت تقولوا الله يرحمه، اقرأوا له الفاتحة. غسلت القبر هلا كلياته طلع طلع. والله جعبر انام هون اليوم. انا هونيك هون بنط جنبه بالحط هيك حضنه انام هون.